رسول يا إخوان، رسول أوذي في الله بأنواع من الأذى ليبلغنا رسالات ربه ولينقذنا من النار. ألا يستحق منا أن نطيعه؟ مش ما يستاهلش. أوذي بأنواع الأذى، رمي على ظهره سل الجزور وخنق بالرداء حتى جاء جبريل فدفع ذلك المشرك وشج رأسه وكسرت رباعيته وكذب ورمي بأنواع من البهت. أوذي في الله ليبلغنا رسالات ربه ولينقذنا من النار. أفلا يستحق منا أن نطيعه؟ رسول بكى من أجلنا ودعا ربه من أجلنا، اللهم أمتي أمتي، ألا يستحق منا الطاعة؟ رسول يشفق علينا أشد الشفقة، ومن ذلك قوله صلى الله عليه وسلم: لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك. لا يريد أن يشق علينا بسواك، لا يريد أن يشق علينا بسواك. لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك مع كل صلاة. رسول يأخذ بحجزنا عن النار، يأخذ بحجزنا عن النار رحمة بنا وشفقة علينا. أفلا يستحق منا الطاعة؟ ومن يطاع من الناس إذا لم يطع رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ من يستحق الطاعة من الناس إذا لم يطع رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ أسأله جل وعلا أن يجعلنا من المطيعين له المقتدين بسنته، وأن يتجاوز عنا تقصيرنا في حقه. والله يا إخوان ما أنصفنا نبينا، والله ما أنصفنا. انظروا ماذا لحقه من أذى، وانظروا شفقته علينا وحرصه علينا، وانظروا يعني ما قبلنا به هذه الشفقة وهذا الحرص وهذه الرحمة. والله ما أنصفنا نبينا، والله ما أنصفنا. قولوا هذا الذي سمعته وأستغفر الله لي ولكم، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.